دعوة الأنبياء والمرسلين. فالعبد إذا عرف ربه أخلص في توحيده واجتهد في طاعته وابتعد عن مخالفة أمره، وزاد تعظيما له وإجلالا ومحبة وإقبالا، وتعلق قلبه برؤيته ولقائه. ومن أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. ولله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. ولقد أثنى الله تعالى على ذاته العلية فوصف نفسه بالودود، فقال سبحانه: وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. وقال جل في علاه على لسان نبيه شعيب عليه السلام: واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. فالمودة هي وصف زائد على مطلق المحبة، فالودود هو ذو المحبة الخالصة. والرب جل جلاله وتقدست أسماؤه يتودد إلى خلقه بصفاته الجليلة وآلائه ونعمه العظيمة وألطافه الخفية. فكل ما في الكون من آيات بينات هي ود من الخالق ورحمة وتفضل منه وإحسان ومنة. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن كرمه سبحانه وجوده ورحمته أن هدى عباده للإسلام وأكمل لهم الدين ونفى عنهم الحرج والمشقة وأمرهم بذكره وشكره، ووعد من شكره بالمزيد رغبة في صلاح عباده ونيلهم خيره ورضاه. فقال سبحانه: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وأما من تلقفته الشهوات والشبهات وأسرف على نفسه بالخطيئات فالودود سبحانه يخاطبه بألين خطاب وأجمل عتاب، فيقول سبحانه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. فسبحانه من رب كريم رحيم حليم يعصونه فيدعوهم إلى بابه، ويخطئون فلا يمنعهم إحسانه، بل لا يزال خيره إليهم نازل وشرهم إليه صاعد، ويحلم عنهم ويسترهم ويبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، وينزل تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله حين يبقى ثلث الليل الآخر، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. فإن تابوا إليه فهو حبيبهم لأنه سبحانه يحب التوابين. بل إن من مودته للتائبين أنه يفرح بتوبتهم وهو الغني عنهم، ويبين لهم سعة رحمته والأسباب التي ينالون بها مغفرته. فيقول جل جلاله: ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. إخوة الإيمان، إن الودود سبحانه هو الواد لأوليائه والمودود لهم، فالله جل جلاله يحب المؤمنين ويحبونه. فمحبة المؤمنين لربهم بتوحيده والإيمان به واتباع رسوله صلى الله عليه وسلم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ولا يزال العبد يسارع
ويغفر بالقرب. فإذا أحب الله عز وجل عبده حببه إلى خلقه، فما أقبل عبد بقلبه إلى الله إلا أقبل الله بقلوب الخلق إليهم. وفي صحيح مسلم عن سهيل بن أبي صالح قال: كنا بعرفة فمر عمر بن عبد العزيز وهو على الموسم، فقام الناس ينظرون إليه، فقلت لأبي: يا أبت إني أرى الله يحب عمر بن عبد العزيز. قال: وماذا؟ قلت: لما له من الحب في قلوب الناس. فقال: بأبيك أنت. فقال: بأبيك أنت. سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله العبد نادى جبريل: إن الله يحب فلانا فأحببه.